أحد الأماكن التي تحبس الأنفاس والتي تختفي فيها الأشياء بلا رجعة تذكر. مثلث التنين أو بحر الشيطان، المكان الأخطر من مثلث برمودا الشهير. في البداية يقع مثلث التنين قرب الساحل الشرقي في جزيرة مياكي اليابانية، وتحديدا في منطقة حلقة النار، حيث يقع على امتداد مائي كبير في المحيط الهادئ، وهي منطقة مكونة من 3 أضلاع، لذلك سميت بمثلث التنين. الضلع الأكبر فيها يمتد من جزيرة يوكوهاما اليابانية شمالا إلى جزيرة جوام الفلبينية جنوبا، أما ضلعه الثاني يمتد من جزر ماريانا جنوبا نحو جزيرة يوكوهاما شمالا، في حين أن ضلعه الثالث والأصغر يمتد من جزيرة جوام جنوبا إلى مجموعة جزر تعرف باسم جزر ماريانا شمالا. يعرف مثلث التنين بعدة أسماء تحمل في معانيها خطورته وغموضه، حيث يطلق عليه بحر الشيطان، حيث اعتاد الإنسان في العهد القديم أن ينسب أي خطر مجهول إلى الشيطان، ولكن أقدم ما أطلق عليه هو مثلث التنين، لاعتقاد البحارة أن هذه المنطقة تخبئ بداخلها تنينا خطيرا يبتلع كل شيء، حيث يخرج لمهاجمة القوارب والسفن، ومن ثم يحكم قبضته على السفن ويأخذها معه إلى قاع المحيط حيث الظلام الدامس. كما أنه أطلق عليه مؤخرا مثلث فرموزا أو مثلث برمودا الهادئ. وعلى الرغم من شهرة مثلث برمودا الذي يقع تحديدا في المحيط الأطلسي، إلا أن مثلث التنين مصنف من أكثر المناطق خطورة في العالم، وللعلم أن خطورته لم تكن أبدا حديثة العهد، وإنما يرجع تاريخ خطورته إلى آلاف السنين، وفقا لما تشير إليه الوثائق القديمة التي سجلتها مملكة سانغ يوان الصينية القديمة، والتي أشارت إلى خطورته. أن هناك تنينا يعيش في قصر يقع في منطقة مثلث التنين، يبتلع أي سفينة تفكر في الاقتراب والمرور فوق قصره، كما أن هذه المنطقة تكثر فيها الزلازل القوية بشكل كبير، فعندما يضرب الزلزال القاع ينعكس على حركة المياه فتبدو متوترة وغاضبة ومخيفة. ولا شك أن الحوادث الغريبة التي شهدها المثلث لا تعد ولا تحصى، ولعل أبرز هذه الحوادث هي اختفاء إحدى ناقلات البترول اليابانية الضخمة المعروفة باسم كايو مارو رقم 5، حيث كانت تحمل 150 طن من البترول، إلا أنه في غمضة عين اختفت هذه السفينة ولم يتم العثور عليها أو على طاقمها. ويذكر أن كل ما وجد من هذه السفينة هو 5 براميل فارغة من البترول، ولكن المثير في الأمر أنه لم يظهر أي أثر للبترول على سطح الماء. كما شهدت منطقة مثلث التنين اختفاء طائرة رئيس الفلبين رامون ماجاي، والتي كانت تنقل على متنها 24 راكبا، وقد اختفت الطائرة وكأنها لم تكن، واختفى معها الركاب ولا أثر لهم، بالإضافة إلى اختفاء طائرة تسمى كاوازاكي التي كانت مزودة بأحدث أجهزة الإنذار بشكل مفاجئ، ودون أن تبعث بأي رسالة استغاثة قبل اختفائها. وخلال مرور سفينة ماسيجوسار تمت محاصرتها بموجات مثلثة الشكل، وفجأة وبدون أي مقدمات اندلعت بها النار المخيفة. والغريب أن هذه السفينة لم تكن تحمل على متنها أي مواد قابلة للاشتعال مطلقا. وهناك سفينة ليبيرية كانت تدعى صوفيا باباس، أثناء عبورها فوق بحر الشيطان تم انشطارها إلى نصفين فجأة، ولا يعرف حتى الآن سبب هذا الانشطار.